الدراري، السلام عليكم ورحمة الله. واحد المعلومة خفيفة ظريفة في هذا ال reel هذا تستافدوا منها. اللي عنده بحال هذا الموتور هذا، هذه راه ماشي السيماتي ال XH ولا شي حاجه، هذا موتور 50 كيتباع في السوق. نتوما غتعرفوا العلامة التجارية اللي كتدخلوا. هو هذا 50 راه ميت ديال بصح، ما كيرونفليش. علاش؟ انا غنوريكم الحل دابا، حل بسيط. نديروا ليه en marche، غنرونفليو دابا، غنكسيريو ليه ال AFO AFO. لاحظ معايا، موتور ميت ما كيرونفليش، ال ronflage ما كيطلعش كامل، يعني هذا الموتور تبقى غادي به 50 ما غيفوتاش لك، ها ما غيعطيكش. غنخليو الموتور بحال هكا ياك. الحل بسيط، غتجي لهنا غتلقى هذا الكابل هذا بحال هذا الشيء، غدير ليه بحال هكا، غتحيدو، ها هو كابلي هنايا طالع من الماكينة. اجي معايا دابا، ها هو الموتور غيبدا يجبد داكشي اللي في قلبو الخوت. هادي غير معلومة نحكيها لكم على الخفيف السريع، باش الدراري مساكن اللي عندهم بحال هذا الموديل هذا، وريتكم كابلي ديال ال rodage هذا راه تيخنقوا والموتور تيفشل ديال بصح. تحيدوا ليه خويا واركب مع راساتك بالصحة والراحة. تحياتي لكم.